أفلح من صلى على محمد وآل محمد. صلى على محمد وآل محمد. ما صار شختي. عيون اللي يريد تمه خليجي منا، واللي يريد قيمة يبقى هنا. شنو ما حد يريد تمن؟ شنو القضية؟ تمن ما جاي ياخذون بس قيمة. هاي 4 نفرات وهنا 1000 نفر. يلا عمي. بدأ توزيع التمن باشر بالقيمة. وزع تمن. كاز راسي. حي الله بيت ناجي، نحييهم بالصلاة على محمد وآل محمد. مشي عليك الحسين وزع. خادم للحسين. يلا. التمن مش السرة. شمشة سعد. راح تجي الشمشة، ابشروا يا قوم. يلا عمي. بالسرة عمي بالسرة. هذا سرة التمن وهذا سرة القيمة، مو من القيمة، من هناك. بالسرة. شاف جهاز صدر ما اقدر مدافع. يعني مريض. أيوة. مريض بيها مجال. تعال على بيت ناجي الحجي، حجي قلبه بيه جهاز مريض. الله يقول ولا على المريض حرج. يلا. حي الله بيت حجي ناجي. يوقف ويا صلاح، مو صلاح واقف، ايش بيك احمد؟ يلا حبيبي. لا هذا بقلب جهاز. ها. لا ماكو، هاي مرة، هاي مرة حجي. لا ماكو، ابو دشداشه من زمان. هذا وين؟ غفر الرياض يذبك بالنار. يلا عمي يلا. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. صلى على محمد وآل محمد. بس أحد يضرب السرة، ابقوا بمكانكم. ارجع بمكانك. واديك عمي انت مريض بقلب، روح. عمي اللي ياخذ يروح، هي شمشة واحدة. كل مواطن له شمشة. فدوى اروح لكم روح. هذا الثمن ما حد واقف عليه، كلها جاية بس على القيمة. محمد رجال كبير، رجال كبير. وحده بعد خليه يروح. رجال كبير، حكي مو طاق هاي الجدر، وين ترسل العين؟ يروح للموصل. للموصل يلا، حي الله من ربيعين. حي الله بيت ناجي. حجي اعطيه هذا بعد جدر يقول اريد اروح الموصل. يلا. خليه يروح. يلا روح روح روح. يلا عمي، يلا حجية يلا. اخذ روح روح. ابو علي اسرع حبيبي، اسرع اسرع العالم السرة بيت ناجي يصير بالسرعة عمي بالسرعة. ريس نظم السرعة على وادي. بالسرعة والله العظيم من اكلت عمي خير من الله 10 شهور، وين يوديهم؟ يلا صلاح. خادم خادم خادم. يلا جيب هاي اللخ، جيب هاي اللخ، جيب اللخ، خليها. يلا عيني. دير بالك تشوي صلاح. يلا. هاك صلاح خذهم. يلا. عمي بالسرعة ترى منك ما يمشي. قول وين حسين بالسرعة. هو السرة منين؟ منا لو منا؟ هذا السرة منا. اطلع منا، اطلع منا، اطلع منا حجي، اطلع منا ارجع معي. لا بخدمتك انا. بس هذا السرة. والله يا عمي ما يرضون بالسرعة بالله. تعال منا، تعال منا، روح لمنا. اخذه من يمك الحجي وطي. ابقى بمكانك. خالي بالسرعة رحمه الله عليك. هذا وياك؟ لا هو وياك، هذا طببه وياك، طببه وياك اذا هو وياك. اذا بالسرعة قدامك خليه قدامك. انت لا تسوي دفعه، هو قدامك خليه قدامك، مو قدامك قول مو قدامك. يلا يلا عمي، ازل بسرعة، ازل بسرعة. مو واقف هو. من هناك هذول يجي من هناك يجوا من هناك. تعال عمي تعال، بس طب بس طب طبوبه جوا، روح بالسرعة عمي. اي بس طبوبه قدامك عمي، لا تخرب السرعة. هذول كلهم ما بيهم جدر، بس الصبر شوية، معود عندي 5 جدور. يلا عمي حي الله بيت ناجي. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا ما خلاص يعطونك، خلاص يعطونك. يلا عمي.